السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو ال. في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي ندخلوا لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر نون هوموجين. من بعد ما شفنا في الحصه السابقه لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر هوموجين وراه بالضبط لينيير الخطيه، حيت كاينه لي زيكواسيون ديفيرونسيال نون لينيير صافي غير الخطيه هذوك عاوتاني بوحدهم كيتحلوا. اذا بالنسبه لينا حنا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر نون هوموجين كيفاش دايره الكتابه ديالها؟ كتكتب على الشكل حيث ان ا و بي و سي ثلاثه ديال الاعداد كينتميو لار. الكتابه ديالها هي ا y سكون زائد بي y بريم زائد سي اش كتساوي ليا؟ ماشي زيرو، هذيك هوموجين كتساوي زيرو، لا دابا كتساوي لينا اف دو اكس كتساوي واحد الفونكسيون صافي. اذا كي عندي نحل هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر نون هوموجين، اول حاجه كنمشي كنجبد السوليسيون هوموجين. كي عندي جبدت السوليسيون هوموجين، اول حاجه السوليسيون هوموجين. السوليسيون هوموجين كنجي لهاد ليكواسيون ديفيرونسيال كنعطي الفونكسيون زيرو، يعني كتولي ليكواسيون ديفيرونسيال على الشكل ا y سكون بلس بي y بريم بلس سي ايكالا زيرو. ومن بعد هاد الخطوه، يعني الا كنتي شفتي الفيديو السابق فراك كتمشي تجبد ليكواسيون كاركتيريستيك، ليكواسيون كاركتيريستيك اللي هي ا ار او كاري بلس بي ار بلس سي ايكالا زيرو. ومن بعد ما كتجبد ليكواسيون كاركتيريستيك كتمشي تجبد دلتا صافي، دلتا اللي هي بي او كاري ناقص 4 اس. وعلى حسب الحاله دلتا كتحط داك السوليسيون ديالك. دلتا اكبر قطعه من زيرو، عندك جوج ديال لي غاسين دون ار، فالحل كيتكتب على الشكل كونستون 1 في الاكسبونونسيال ديال الغاسين الاول فوا اكس زائد الكونستون 2 في الاكسبونونسيال ديال الغاسين الثاني فوا اكس. الا كانت دلتا كتساوي زيرو فغيكون عندك واحد الغاسين واحد اللي هو غاسين دوبل صافي ديال داك ليكواسيون، يعني ديال هاد ليكواسيون كاركتيريستيك. فالحل كيتكتب على الشكل كونستون 1 فوا اكس زائد كونستون 2 لكل عامل اكسبو ديال داك الغاسين فوا اكس. الا كانوا عندك دلتا اصغر قطعه من زيرو غيكون جوج ديال لي غاسين مترافقين كينتميو للمجموعه سي، كيتكتبوا على الشكل الفا بلس بيتا اي والفا ناقص بيتا اي. كدي انت واحد فيهم وكتكتب، يعني كدي منه الجزء البارتي ريال والبارتي ايماجينير، الجزء الحقيقي والجزء التخيلي. والحل كيكون على شكل y دو اكس كيساوي لينا ليكسبو ديال الجزء الحقيقي فوا اكس عامل الكونستون كونستون 1 فوا الكوسينوس ديال الجزء التخيلي فوا اكس زائد الكونستون 2 فوا السينوس ديال الجزء التخيلي فوا اكس. هذا هو الحل. اذا انت رجع داك الشيء راه درنا ليه غوزومي وعاد شوف شمن الحل عندك. اذا بالنسبه لينا حنا هاد السوليسيون هوموجين انت خصك تكون ضابطو تجبدو عادي من بعد ما تجبد دلتا داكشي اللي درت معاك الحصه السابقه. اجي ندوزو دابا السوليسيون بارتيكولي. السوليسيون بارتيكولي هو اللي فيه مشاكل. السوليسيون بارتيكولي ما كاينش طريقه واحده باش تحل باش تجبد السوليسيون بارتيكولي، كاين بزاف الطرق، ولكن عندك الطريقه اللي هي سهله صافي واللي كتخرجك دغيا. حيت كاينه واحد الطريقه راه يعني كيحاولوا يخدموا بها، ولكن داك الطريقه الا كان ليكزام فيه جوج الساعات فخصك جوج الساعات باش تحل هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي وشوف واش في الاخر تخرج صحيحه ولا غلطه، حيت فيها لي زانتيغرال بزاف ومجموعه من الاشياء معقده. اذا بالنسبه لنا حنا غنشوفوا على حسب الفونكسيون اف دو اكس اللي عندي. الا كانت اف دو اكس كذا ها هو سوليسيون بارتيكولي، كانت اف دو اكس كذا ها هو غنحطو ديريكت وغنمشي نجبد بعض الاشياء. السوليسيون بارتيكولي كاينين جوج الحالات ديال الفونكسيون اف دو اكس، وفي وسط داك الحالات كاينه حالات فرعيه بحالاش سي الا كانت اف دو اكس. سي الا كانت اف دو اكس داك الفونكسيون اللي عندي هنا انا كتكتب على الشكل اكسبو ديال الفا اكس، وهنا فواحد البولينوم بي ان دو اكس. هاد ان هذا اش كتعني؟ هو الدوغري ديال بي، يعني الدوغري ديال بي هو ان. مثلا واحد البولينوم الدوغري ديالها جوج كيعرفوا كتكتب. مثلا نعطي مثال على شي اف دو اكس. مثلا اف دو اكس تقدر تكون هي اف دو اكس مثلا تقدر تكون هي الاكس بود ناقص واحد على جوج اكس، وهنا فاش في اكس او كاري زائد اكس زائد واحد. هاد البولينوم دو دوغري 2 صافي. الدوغري دو بولينوم راه شفناه في لي بولينوم، شفنا فيه بزاف د الفيديوهات، يعني اكثر من 25 فيديو. هذا هو الدوغري دو بولينوم، هو اكبر درجه. هنا الدوغري ديال البولينوم هي جوج، هنا الدوغري دو بولينوم هو ان حيت هنا عممنا. اذا بالنسبه ليا هنا كاينه ثلاثه ديال الحالات صافي. هنا كاينه ثلاثه ديال الحالات. بالنسبه لي كانت الفونكسيون اف دو اكس كتكتب على هذا الشكل. كاينه الحاله الاولى اللي هي سي الا كان الفا
ماشي غاسين ديال هاد ليكواسيون كاركتيريستيك سي الفا با اون غاسين دو ليكواسيون كاركتيريستيك. الا كان عندي هاد الفا هاد الفا اللي كاينه حدا اكس في الاكس بو، الا كان ماشي غاسين ديال ليكواسيون كاركتيريستيك، مشيتي انت جبدتي لي غاسين ديال ليكواسيون كاركتيريستيك، مثلا اللي كدير تاع كبر قطعه من زيرو يخرجوا لك جوج ار 1 و ار 2 كانت كتساوي زيرو غتلقى هو ار زيرو. مشيتي انت لقيتي يعني ولا كانت اصغر قطعه من زيرو، مشيتي انت لقيتي داك الفا ماشي غاسين، ما كايناش في داك لي غاسين ديال هاد ليكواسيون كاركتيريستيك. فهنا السوليسيون بارتيكولي كيكون y بي. سوليسيون بارتيكولي في هاد الحاله يتكتب على الشكل اكس بو الفا اكس نفس هذه، ولكن هنا غتكون عندنا واحد البولينوم كي ان دو اكس. هي واحد البولينوم مثلا باش نعطيك مثال باش تفهمني، هاد البولينوم كي ان دي اكس راه ماشي هي نفسها بي ان دو اكس، هاد البولينوم هي عندها نفس الدوغري ديال هاد البولينوم. مثلا لاحظ معايا، كان عندي مثال في شي تمرين، انا لي غاسين ديال ليكواسيون كاركتيريستيك مثلا مشيت لقيت دلتا اكبر قطعه من زيرو، لقيت جوج ديال لي غاسين، لقيت مثلا ار 1 هو 3 والاس لقيت ار 2 هو ناقص 1 مثلا. صافي مشيت انا عاوتاني نشوف داك اف دو اكس ديالي، اف دو اكس شنو لقيتها؟ اف دو اكس مثلا لقيتها هي اكس بو ديال اكس ياك، هنا فاش في اكس او كاري زائد اكس ناقص 1 مثلا، هذه كانت هي اف دو اكس ديالي. صافي اذا بما ان اف دو اكس ديالي هي هذه، صافي الفونكسيون اف دو اكس اللي كانت عندي هي هذه، غنمشي نشوف داكشي اللي مضروب هنايا في اكس في وسط الاكس بو شنو هو؟ واحد. واش واحد غاسين من هاد لي غاسين؟ هنا 3 وناقص 1. واش واحد هو 3؟ لا. واحد هو ناقص 1؟ لا. اذا هنا اش غنقول ليه؟ غنقول ليه بلي السوليسيون بارتيكولي ايكغيك بي اش غيساوي ليه؟ هو هاد الاكس بو ديال اكس ياك، وهنا فاش هنا في واحد البولينوم عندها نفس الدوغري مع هاد البولينوم هادي، يعني كتكتب على الشكل ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. ومن هنا كتبدا المهمه ديالي. شنو هي المهمه ديالي ديك الساعات؟ انني نجبد ا ونجبد بي ونجبد سي. يعني في هذه الحاله هذه كنكون انا كنقلب على هاد كي ان دو اكس شنو هي، كنمشي نقلب عليها. باش كنقلب عليها كندير الاشتقاق الاول ديال y بي والاشتقاق الثاني y بي، وكنجي كنعوض في هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي اللي فيها اف دو اكس، وكنمشي كنجبد ا و بي بالمطابقه. هادشي غنشوفوه في التمارين، دابا غير فهم غنشوفوا هادشي في التمارين. اذا هنايا في هاد الحاله كنمشي نقلب على كي ان دو اكس. نشوفوا الحاله الثانيه، ملي كتكون الفونكسيون كتكتب على شكل اكس بو الفا اكس و بي ان دو اكس. الحاله الثانيه هي الا كان داك الفا اللي كاينه في الاكس بو واحد الغاسين سامبل سي الفا ايطان غاسين سامبل، غاسين سامبل de l'équation, نكتبوا غير او سي، يعني دو ليكواسيون كاركتيريستيك. الا كان هاد الفا غاسين سامبل، اش كنعني بغاسين سامبل؟ غادي غاسين دوبل، اش كنعني بها؟ لاحظ معايا، مثلا انا هاد لي غاسين ديال ليكواسيون كاركتيريستيك مثلا خرجوا ليا جوج، مثلا كان ار 1 هو 0 وكان ار 2 هو ناقص 3 مثلا هذه مثال. مشيت انا لقيت الفونكسيون اف دو اكس ديالي شنو هي؟ هي الاكس بو ديال ناقص 3 اكس، هنا عامل اكس زائد 1 مثلا. اذا هذه الفونكسيون ديالي وهادو لي غاسين ديالي. فلاحظ معايا باللي هنايا كاينين جوج لي غاسين، ولكن انا هاد الفا اللي كاين هنا راه غاسين سامبل، يعني هو ناقص 3. هنا هذه في حاله مثلا ديال دلتا اكبر قطعه من زيرو ياك، جوج الحلول. لاحظ معايا باللي عندي غير ناقص 3. حل هو حل من هادو بجوج، ماشي هو يعني دابا هادي تبان لك في دلتا الحل يعني انت غتمشي تشوف لي غاسين غيكونوا عندك جوج، غتلقى بلي الفا واحد من داك الجوج كيتسمى بغاسين سامبل. اذا بالنسبه لهنا اش غيكون الحل؟ y بي كتجي من هنا لهادي وكتضربها في اكس، بما انه غاسين سامبل كتضربها في اكس اس واحد. يعني بالنسبه لهنا اش غيكون عندي الحل؟ هو اكس في الاكس بو ديال الفا اكس في واحد البولينوم كي ان دو اكس، وكيكون الهدف ديالك هنا هو تجبد داك كي ان دو اكس. شنو هي داك كي ان دو اكس؟ بالنسبه ليا مثلا هنا هاد ناقص 3 غاسين سامبل ديال ليكواسيون كاركتيريستيك، فشنو غتحط ليه؟ بلي y بي سوليسيون بارتيكولير راه هو اكس في اكس بو ديال ناقص 3 اكس
وهنا في واحد البولينوم اللي عندها نفس الدوغري ديال البولينوم. هذه الدوغري ديالها شحال؟ واحد، يعني كتكتب على شكل ax بلس b. والهدف ديالك انك تجبد a و b، يعني تجبد Qn دو x. نشوفوا الحاله الثالثه والاخيره اللي عندنا هنا، هي الا كان داك الفا غاسين دوبل، وهذه غنقدروا نشوفوها في حاله وحده الا كانت دلتا كتساوي زيرو. مزيان، هادشي راه واضح. اذا بالنسبه لي هنا الحاله الثالثه والاخيره، سي الفا ايتان racine double de l'équation caractéristique. الا كان هاد الفا هذا واحد الغاسين دوبل دو ليكواسيون كاركتيرستيك، مثلا بحالاش فوقاش كنلقاو حنا غاسين دوبل اصلا في داك لي دلتا اصغر قطعه من زيرو كيكونوا جوج ديال لي غاسين مترافقين في مجموعه الاعداد العقديه. ملي كتكون دلتا اكبر قطعه من زيرو كيكونوا جوج الحلول يعني مختلفين على بعضياتهم في مجموعه الاعداد الحقيقيه. فوقاش كيكون عندي حل واحد وداك الحل كيكون غاسين دوبل، هي ملي كتكون دلتا كتساوي زيرو. اذا انا دلتا عندي كتساوي زيرو، مشيت شنو لقيت واحد الحل ار زيرو. مثلا نقول هو واحد على ثلاثة، مثلا كمثال هو واحد على ثلاثة. مشيت انا للفونكسيون اف دو اكس ديالي اللي عطاني، مثلا لقيت الفونكسيون اف دو اكس شنو هي الاكس بود واحد على ثلاثة اكس، وهنا مثلا في اكس اس 3 زائد اكس ناقص واحد. مثلا هذه هي مثال كنعطيه من راسي. فانت لاحظ معايا داك الفا اللي فوق الاكس بو ومضروب في اكس شنو هو؟ واحد على ثلاثة، وهنا دلتا كتساوي زيرو، يعني هذا غاسين دوبل، يعني هاد واحد على ثلاثة مالو راه غاسين دوبل ديال ليكواسيون كاركتيرستيك. فهنا شنو كيكون الحل؟ هنا بما انه غاسين دوبل كتضرب هذه في اكس او كاري، يعني السوليسيون هنا السوليسيون بارتيكولير اش كيكون؟ هو اكس كاري في ليكس بو ديال الفا اكس، وهنا في واحد البولينوم كي ان دو اكس. وفي جميع الحالات يعني في الحاله ديال هاد الفونكسيون كتكون مكتوبه على هذا الشكل، راك كتقلب على كي ان دو اكس اش كتساوي. مثلا في هذه الحاله هذه شنو هي الفونكسيون اللي غادي نوضع؟ مثلا شنو غادي نوضع؟ السوليسيون بارتيكولي في هذه الحاله هذه. هنا السوليسيون بارتيكولي اش غيكون؟ مثلا نمسح هذه باش مبقاش مساحه، باش نخلي لكم هادشي تسكانيوه صافي. الا بغى شي واحد هنا y بي اش غيكون عندي؟ y بي في هذه الحاله هذه راه غيكون هو اكس او كاري ياك مضروب في الاكس بود واحد على 3 اكس، وهنا في واحد البولينوم عندها نفس الدوغري ديال البولينوم. الدوغري ديال البولينوم شنو هو؟ 3، يعني كتكتب على شكل ا اكس اس 3 زائد بي اكس او كاري زائد سي اكس زائد دي. وانت هادشي تقلب على على ا و بي و سي و دي. هاد الحاله ما طيحش فيها، حيت لا طيحتي فيها غادي يعطيك واحد الساعه ونص يعني باش تجبد داك ا و بي و سي و دي، وخصو يعطيك شي سبوره كبيره ولا شي ورقه كبيره صافي. المهم هاد الحاله انا كنعطيك هي لاحظت لك من الدرجه 3 هذه غتكون يعني كتكون واحد البولينوم عندها نفس الدوغري ديال البولينوم اللي عندك في ليكسبرسيون ديال اف. اذا هذه هما الحالات بالثلاثه ديال الحاله الاولى ديال اف دو اكس، حيت اف دو اكس راه ما عندهاش حاله وحده عندها جوج. اذا بالنسبه لي هنا ا بي و سي راه كينتميو للمجموعه ار. اذا ها هو اللي بغى يسكاني، هذه هي الحالات بالثلاثه، ولا يوقع في الفيديو كتب هادشي. اذا بالنسبه لهنا ندوزو دابا للحاله الثانيه ديال اف دو اكس. اذا بالنسبه لي هنا الحاله الثانيه ديال اف دو اكس، يعني اف دو اكس اما تكون على هذا الشكل ولا غادي تكون على هذا الشكل اللي غادي نحطوه دابا. اف دو اكس تكون على الشكل اكس بو ديال الفا اكس عامل شنو هنا؟ عامل واحد الكونستون صافي، كونستون نسميها كوسينوس بيتا اكس زائد واحد الكونستون دو سينوس ديال بيتا اكس. مزيان. اذا هادو هما الحاله، هذه هي الحاله الثانيه ديال الفونكسيون اف. وهنا كاين غير جوج الحالات فرعيه هما اللي كاينين. بالنسبه لهنا كيفاش كتكتب اف دو اكس؟ اكس بود الفا اكس عامل سي 1 كوسينوس بيتا اكس زائد سي 2 سينوس بيتا اكس. هنا راه ممكن تكون سي 1 كتساوي 0 ولا سي 2 كتساوي 0، يعني يقدر يحط لك انت الفونكسيون اف دو اكس مثلا يحط لك على هذا الشكل، هي اكس بو مثلا 3 اكس وهنا مضروبه في كوسينوس اكس. مزيان. هنا راه الفا عطاها لك 3 وبيتا عطاها لك 1 صافي، والكونستون ا عطاها لك 1 والكونستون 2 عطاها 0 باش هذه مشات ل0. اذا بالنسبه لي هنا غيكون نفس البلان، يعني من تشوف اكس بو 3 اكس كوسينوس اكس راه هي على هذا الشكل، غير الكونستون ا هي 1 وبيتا راه هي 1 والفا راه هي 3. مزيان. مثلا الحاله الثانيه اف دو اكس هي ناقص اكس بود ناقص 1 على 2
اكس هنا في السينوس مثلا ديالت 4 اكس. لاحظ معايا هنا باللي هاد الكونستون 1 كتساوي 0 حيت الكوس ما كاينش صافي. وهنا راه داك الكونستون 2 هي موانزه اللي خرجت هنا، الفا هي ناقص 1 على 3، وبالنسبه للبيتا راه هي 4 هي اللي مضروبه في هي اللي مضروبه في اكس داخل السينوس. يعني هذه راه حالات خاصه، يعني من تشوفهم عرف راسك راك هنا. والحاله العامه هي غتلقاها مكتوبه على هذا الشكل كامله. اذا بالنسبه لي هنا اش كيكون البلان؟ عندي جوج ديال الحالات. الحاله الاولى سي الا كان كتجبد، شوف كتجبد الفا من اش؟ من الاكس بو، من داكشي اللي مضروب في الاكس بو. سي الفا بلس شنو؟ هنا خصها تكون بيتا اكس، وهنا بيتا اكس داكشي اللي داخل السين والكوس نفسه. سي الفا بلس بيتا اي. هاد الفا زائد بيتا اي، هاد الفا كتجبد، يعني هاد الفا هو الجزء الحقيقي ديال واحد، يعني هو البارتي ريال ديال واحد النوم كومبلكس، وبيتا هو البارتي ايماجينير. يعني هنا سي الفا بلس بيتا اي با اون racine de l'équation caractéristique. الا كان هاد الفا بلس بيتا اي راه غاسين ديال هاد ليكواسيون كاركتيريستيك، يعني هنا فوقاش غتلقاه غاسين في حاله وحده الا كان دلتا اصغر قطعا من زيرو، حيت هذا راه عباره على واحد النوم كومبلكس صافي. الا كان ماشي غاسين مشيتي كانت دلتا اصغر قطعا من زيرو ولا اكبر قطعا من زيرو ولا كتساوي زيرو. الا كانت اكبر قطعا من زيرو ولا كتساوي زيرو راه ما يكونش هذا غاسين باينه. ولكن الا كانت اصغر قطعا من زيرو داك دلتا غتمشي تقارن هذا مع داك اللي غاسين اللي عندك. فاذا ما كانش هذا من داك لي غاسين، شنو يكون السوليسيون بارتيكولي ايغريك بي؟ كيتكتب على الشكل ايغريك بي، كيتكتب على الشكل اكس بو الفا اكس، وهنا عامل شنو؟ عامل الكونستون 1 والكونستون 2 اللي كتبدلهم باش كتبدلهم ب ا كوسينوس بيتا اكس هنا بلس بي سينوس بيتا اكس. وعلاش كتكون كتقلب انت في هذه الحاله هذه؟ كتمشي تقلب على ا شنو هي ا وشنو هي بي، وغنشوفوا الحاله فين كيفاش كنديروا نجبدوهم عادي. داكشي كتمشي تحسب الاشتقاق الاول هذه والاشتقاق الثاني وباش كتجبد ا و بي. اذا هذه في الحاله الاولى ديالاش الا كان هاد الفا بلس بيتا اي مالو راه ماشي غاسين ديال ليكواسيون كاركتيريستيك. الحاله الثانيه سي الا كان هاد الفا بلس بيتا اي اذا غاسين، هنا راه يكون غاسين سامبل، راه ما كاينش غاسين دوبل بالنسبه لي زيكواسيون ديفيرونسي بالنسبه لدلتا اصغر قطعه من زيرو، حيت الا كان غاسين غيكون غاسين سامبل، ما كاينش شي حاجه سميتها غاسين دوبل، هو نوم كومبلكس. اذا غاسين سامبل دو ليكواسيون كاركتيريستيك. هنا ممكن نكتب غير غاسين بلاش غاسين سامبل، حيت راه الا كان غاسين ديال ليكواسيون كاركتيريستيك دلتا اصغر قطعه من زيرو راه يكون غاسين سامبل. فهنا اش غيكون عندنا؟ اش غيكون عندنا الحل؟ غيكون كيتكتب على هذا الشكل، يعني ايغريك بي غير بما انه غاسين سامبل هذه كتضرب في واحد الاكس اس واحد، يعني هنا تولي اكس بو الفا اكس، وهنا عامل واحد ا كوسينوس بيتا اكس بلس بي سينوس بيتا اكس. مزيان. اذا هنا لاحظ معايا بلي هادو الحلول في الحاله ديال الفونكسيون اف دو اكس كتكتب على شكل اكس بو الفا اكس عامل كونستون 1 في كوسينوس بيتا اكس بلس كونستون 2 في سينوس بيتا اكس. فهنا عندك جوج الحالات. الا كان الفا بلس بيتا اي راه ماشي غاسين ديال ليكواسيون كاركتيريستيك، اذا السوليسيون بارتيكولي شنو هو اكس بو الفا اكس عامل ا كوسينوس بيتا اكس بلس بي سينوس بيتا اكس. الا كان هاد الفا بلس بيتا اي واحد الغاسين ديال ليكواسيون كاركتيريستيك، فالسوليسيون بارتيكولي هو اكس بو الفا اكس عامل ا كوسينوس بيتا اكس بلس بي سينوس بيتا اكس، وكتمشي تقلب على ا و بي شنو هما. اذا بالنسبه لنا هاد الحصه هادي راه تسهلات. نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله اللي غنبداو فيها التمرين رقم 4 اللي غادي نطبقوا فيه هادشي كامل اللي شفنا دابا. صافي هادشي خصو تبقى عاقل عليه باش تعقل عليه بالتمارين، الخدمه ديال التمارين. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله.